يا هلا ويا مرحبا فيكم مرة أخرى ومتواصلين في برنامج خبر وتعليق، وخبرنا الأخير وهو خبر طبي، وهو بعنوان شخير الأطفال المنتظم علامة خطر. تفاصيل هذا الخبر: حذرت دراسة طبية من شخير الأطفال المنتظم لمدة 4 ليال على الأقل في الأسبوع، فإن ذلك علامة على معاناته من مشكلات صحية خطيرة. وقالت الدراسة أن التنفس عملية تلقائية يسيطر عليها المخ، ومن خلال مراقبة المستويات الكيميائية يمكن للمخ أن يعمل في حال لم يكن التنفس صحيحا، كما أن هناك أسبابا كثيرة للشخير أثناء النوم إلا أن بعضها غير مقلق. وأشارت الدراسة إلى أنه إذا كانت الإشارات إلى المخ توضح أن هناك شيئا ما خطأ يمكن للمخ تغيير معدل التنفس للتعويض، كما أن مشكلة انسداد مجرى الهواء وهو ما يحدث عند الشخير هي أنه حتى لو وجد المخ مشكلة فإنه يعمل على زيادة جهود التنفس، وعلاوة على ذلك يؤدي انسداد التنفس إلى تدني مستويات الأكسجين في الدم، وهذا يضر بوظائف المخ كثيرا. ومن خلال الأبحاث التي أجريت في هذا الصدد لمراقبة الشخير بين الأطفال، فقد شهد الباحثون أدلة على أن انخفاض مستويات الانتباه ومستويات أعلى من المشكلات الاجتماعية والقلق وأعراض الاكتئاب وخلل معرفي وأزمات في الذاكرة والتفكير بسبب حالات الشخير. وللتعليق على هذا الموضوع نستمع إلى الدكتور علي صفر، استشاري أنف وأذن وحنجرة وتجميل الوجه البورد الكندي. طبعا موضوع شخير الأطفال أو الاختناق الليلي المصاحب للشخير بالنسبة للأطفال، هذه مشكلة يعني يجب أن ندقق عليها وايد أولياء الأمور وننبههم على الأمور هذه، لأن الطفل اللي يكون عنده شخير طبعا ما قاعد يتنفس بشكل طبيعي وبشكل جيد، وبالتالي حصوله على الأكسجين الكافي راح يكون متأثر، وراح يكون الأكسجين اللي ياخذه بالليل وهو نايم يكون أقل من الطبيعي. فهذا يؤدي إلى عدة مشاكل. المشكلة الأساسية والأولى أن نمو الطفل يحدث خلال نومه بالليل، فإذا الطفل ما كان ياخذ أكسجين وينام بشكل جيد من الليل للصبح بساعات كافية، على الأقل 10 ساعات من الليل للصبح، هذا يأثر، الشيء هذا راح يأثر سلبا على نموه الجسماني ونموه الذهني والعقلي. فنلاحظ وايد من الأطفال عندهم المشكلة هذه، وتركيزهم في المدرسة يكون ضعيف، تحصيلهم العلمي والدراسي يكون أيضا متأثر بسبب عدم نومهم وأخذهم للأكسجين الكافي، عدم نومهم بشكل طبيعي وعدم أخذهم للأكسجين بشكل كافي. وأيضا الطفل لما يكون يشاخر بالليل ويتنفس من حلجة، هذا راح يأثر سلبا على نمو الفك والأسنان وصفة الأسنان ونمو الفك عنده حتى لما يكبر، حتى لما يوصل لمرحلة البلوغ راح نلاحظ أن في مشاكل وايدة عند الطفل، وراح يحتاج عمليات إزالة مثلا اللوز واللحمية المتضخمين عنده، وأيضا يحتاج يركب تقويم للأسنان، وممكن يحتاج يركب بعض الدعامات اللي تقدم له الفك إلى الأمام وتعدل له شكل الفك. فهذه من الأسباب يعني النتائج اللي تأثر يعني اللي يترتب عليها الشخير. الكل يستهين فيها دكتور، يمكن يقول لك والله هي مرحلة يمكن تعبان الولد وباكر يعني ما يلاحظه، وخاصة اليوم قاعد نشوف أن الأطفال قاعد ينامون بغرف منفصلة، فيمكن ولي الأمر ما قاعد يتابع بشكل جيد. نعم، احنا طبعا نشكر بعض أولياء الأمور اللي يجون العيادة والحقيقة يكون معاهم تسجيل فيديو للطفل وهو نايم، خصوصا وقت الشخير أو لما يكون قاعد يعاني من الشخير. طبعا هذا يساعدنا بالتشخيص وايد. الطفل اللي يعاني من الشخير هذا وما يتنفس من الأنف وهو نايم، عادة هذا يكون الشيء بسبب تضخم اللحمية اللي صايرة في خلف الأنف، تمام؟ وأيضا في نفس الوقت قد يكون في تضخم أيضا في اللوستين، وهذا راح يؤدي أيضا إلى الاختناق إذا كان في تضخم في اللحمية بالإضافة إلى التضخم في اللوستين، هذا راح يؤدي إلى شخير وإلى اختناق ليلي. فهذه طبعا مشاكل يجب الحرص على
تفاديها، وأن لازم نتابع أطفالنا أول بأول بين وقت ووقت، ونتأكد أن الطفل ينام بشكل جيد وساعات كافية، وبالنهار يكون مرتاح، تحصيله العلمي يكون جيد. وفي بعض الأطفال طبعا يكون عندهم الشخير، أو مجرد أنه يعني حتى ما يكون في شخير، بس يكون في مجرد تنفس من الفم وهو نايم، نلاقي أن في اللعاب يسيل من الفم عند الطفل، وهذه مشكلة أيضا كبيرة قد تؤدي إلى الاختناقات الليلية عند الأطفال. فإحنا نحرص دائما أن نلاحظ عيالنا وهم نايمين، ونتأكد على الأقل أن عيالنا ما يعانون من الأشياء هذه. وفي نقاط مهمة أبي أذكرها بالنسبة لتضخم اللحميات أو الالتهابات المتكررة في اللحمية. هذا الشيء ممكن يؤدي إلى التهابات متكررة في اللوستين، والتهابات متكررة في الأذن الوسطى عند الأطفال، والبكتيريا تنتقل بسهولة عند الأطفال من منطقة خلف الأنف في مكان وجود اللحمية إلى الأذن الوسطى عن طريق قناة ستاكيوس اللي تهوي الأذن الوسطى. فهذا راح يؤدي إلى تجمع سوائل خلف طبلة الأذن، ويؤدي إلى ضعف السمع، وهذا أيضا راح يأثر على النطق عند الطفل وعلى تحصيل الكلامي. وطبعا ممكن في أطفال يصير عندهم تأخر في النطق بسبب المشاكل هذه، سواء كانت مصاحبة فقط سواء خلف الطبلة أو إذا كان في التهابات متكررة. فبهالحالة هذه أيضا لازم نعالج الأذن مع علاجنا للحمية واللوستين عند الطفل. دكتور علي صفر، استشاري أنف وأذن وحنجرة وتجميل الوجه البورد الكندي، شكرا لك، ونتمنى إن شاء الله الصحة والسلامة للجميع وتحديدا لأطفالنا، وإن شاء الله نلتقيك في مناسبات ثانية.